مساء الخير عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبداو هذا الفيديو نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم فيديو مختلف، ماشي طبخ، مشتريات خفيفة. Voilà، حبيت نتقاسمها معكم، بالك تاخذوا des idées هكذا ولا قلت لكم مشتريات خفيفة ظريفة. دوك نبداو، c'est-à-dire حبيت نوري لكم واش شريت، دوك نبداو par détail. Voilà، هنا عندي هاد les البلارات مع القرعة تاعهم، اكيد كاع شفتوهم. C'est-à-dire le prix تاعهم وقيلا لا شفيته 110,000، parce que يعني ما شريتش كلشي تاع الخطرة. كل ما نخرج ونصيب حاجة تعجبني نخطفها. عندي وقيلا 6 شهور ولا 5 شهور وانا كل ما نخرج نشري حاجة نخطف نخبيها. هاد الخطرة قلت ندير مشتريات نتقاسمها معاكم. شفتوه فيهم اربع بلارات وقرعه، وقيل الله اعلم 110,000. شريت هاد ال passoire، vraiment vraiment ثقيله، عجبتني parce que فيها هادوك وين كي تحطي dans un récipient ولا يتشدلك، وتاني متينة. شريت تاني هاد le fouet، il est vraiment très très bien solide. هادوك التقابي هادوك، c'est-à-dire ما يخرجوش هادوك الحدايد هادوك كي نكونوا ندورو، parce que كاين vraiment هادوك تاع 15 mille ولا كارثة. Voilà، هنا هادي باش نغسلو les bouteilles ونغسلو، c'est pratique. تقدري بالك تعلقيها، اللي عندها وين تعلقها، au lieu ديري الحبل و tout un casse-tête هكذا بالاخر وانت غسلتيها. هذا تاني قلت لكم عندي بزاف ملي شريتهم، هذا تقاسمت معكم ودرت معكم un cake تاني يتنحى، très joli و c'est pratique aussi، c'est-à-dire القاع تاعو يتنحى بالخف، تنحي le cake تاعك. هنا هادو شريتهم، كنت شحال وانا حبتهم، en silicone هكذا ما توسيش المرميطه تاعك. Même انا حبيتهم en noir باش كي تكون une sauce rouge ولا شغل ما يندبغوش، ما تبانش فيهم. C'est pour ça شريتهم كحوله silicone، c'est pratique الطنجره تاعك الا كانت غالية و en même temps خير من تاع الحديد ولا c'est sain. هام ليك شريتهم، الله اعلم شريتهم 290 الف. في دوك de toute façon نخلي لكم وين المشتريات اللي شريتهم في صندوق الوصف. Voilà، هذه تاع الكابوتشينو تاني، هذه الله اعلم شريتها 20 mille. Bon، هادو تاع التوابل كاع تعرفوهم. Voilà، هادو deux boîtes manger، هادو الله اعلم الا شافيه شريتو في ميسوني، شفتهم 10,000، 10,000 الوحدة راني شافيه. C'est pratique. شوفوا هادي on dirait petite marmite، تقعد لك الماكلة ولا ديريها فيها في الثلاجة مغلوقه، c'est propre. Voilà، هذا presse. انا في رمضان كاين حنا ثلاثة نشربوا café noir، donc قلت علاش نطيب بزاف، je préfère un petit presse صغيور les 3 personnes تاع الدار وخلاص. هذه تاني شريتها 10,000. هكا ال presse سخون ولا تحطي فيها، c'est joli و c'est pratique، السنيوه تاعك ما تنحرقش. قلت لكم هادو كامل شريتهم 10,000، même هاد المحيبس الصغيور هذا تاني شريتو 10,000. هادي تاني شريتها 10,000. بصح قلت لكم شحال كل ما نخرج ونصيب هكذا une occasion حاجة تعجبني نخطفها. هادي سنيوه هكا تحطي فيها un café، un gâteau ولا. هادوك انا عندي، بصح كانوا عندي 12 برك، صافي كي نحب نطيب une grande quantité نستنى حتى يطيبوا tout ça، donc شريتهم، شريت زدت 8 ولاو عندي 20. Voilà، هادي la toile cirée عجبتني، فيها un petit cœur، شريتها للطابله تاع الكوزينة. شريت تاني toile cirée الطابله تاع salle à manger، هذه اللي راني نوري لكم فيها هاد la table، parce que حنا في رمضان ناكلو في salle à manger، donc voilà شريت وحده كبيرة و en même temps باش ما توسخليش la nappe. هاد le tablier تاني شريتو لبنتي، شريتو الله اعلم 50 ولا 60 الف. قلت لكم عندي شحال وانا نتفتف كيما يقولوا. هادو تاع les mesureurs، 6 7، 7 ولا شحال فيهم هكذاك ب20,000. تاني انا نحب نشري بالطوابل خياتي، ما تضحكوش عليا، j'adore طوابل. هادوك شريتهم تاع القهاوي، on sait jamais كاش ما ندير بيهم، نكيل بيهم. هذاك ال bouchon شريته 7000، كانت عندي هاد القرعة بلا bouchon، ايا j'ai profité de l'occasion. Voilà، هذا coup de cœur، هذا شفتو ما حوست نطلع ni à droite ni à gauche، تمتم شريتو. C'est mon genre، هكذا نحب. قلت لكم vraiment عجبني بزاف. هادو هما les boîtes اللي كنت نحوس عليهم، ça fait belle lurette. Voilà، فيهم مغرفه تاع حطب، شوفوا لداخل ماشي كبار بزاف ماشي صغار، تاع ملح عكري. Bon، كل وحده دير واش حبت فيهم. فيهم silicone transparent. قلت لكم فلاشيت عليهم، يعني j'ai vraiment aimé. فيهم اربعة صغار وثلاثة كبار. هادو bon زيت زيتون ولا انا ما نحطهمش هنا، toute façon نشبح بهم في حاجة في جهة واحدة اخرى. فيهم زوج وفيهم هادي، même هادو جاو معاهم fouet وثلاثة مغارف تاع حطب. Voilà، وزوج des salières تاع الملح، وحده تاع الملح وحده تاع الفلفل الكحل. Voilà. En dernier شريت هذاك المنظم اللي كاع شرينا منه، la majorité شراو منه، هاوليك هذا. Donc هنا je suis indécise الا ندير les boîtes هادوك épices هنا. لو كان غير تعاونوني، دخلوا لي في les commentaires si ça vous dérange pas. ما على باليش الا نخليه في الاخر تاعو ولا نديرهم هنايا. Voilà، راني وريت لكم كيفاش جاو هنايا. راني بين وبين الا نخليه في هنايا ولا نديرو في الاخر. Voilà، كانت هذه فيديو خفيفة ظريفه، المشتريات. قلت لكم عندي des mois et des mois نشري، ما شريتهمش كامل على خطره. ان شاء الله هي نكون فدتكم بحاجة خفيفه. نخلي لكم، قلت لكم، في صندوق الوصف وين شريتهم. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.